السلام عليكم، هذه هي وصفة دزيريات ال moule اللي نخدم بها تجي دوب في الفم. نرحي اللوز متوسط ماشي ناعم. نحط ماء الزهر فوق السكر باش يذوب وتجي العقدة معسلة، هذا هو السر. ونبدأ نحط في البيض بالحبة ونعجن حتى يرجع الحشو يتلاصق في اليد. حطي في كيس بلاستيكي وخليها تبات من الأحسن. العجينة عادي تقدري تعجنيها بماء الزهر وتبداي تخدمي، mais la farce لازم تبات. نحل العجينة بالماشينة تاع البقلاوة من 0 حتى تلحقي رقم 5. قطعي دوائر بال moule رقم 90. تكوني وزنتي la farce من 40 حتى 45 وحطي الحشو في moule spécial دزيريات. خليها تبات باش تقعد لك الحبة واقفة ما طيحش في الفرن. نحضروا الشربات. حطي 2 كيسان سكر العادي مع 4 كيسان ماء وقطعة شب أو شريحة ليمون، خليه يغلي لمدة 20 دقيقة وطفي عليه خليه يبرد. نطيبهم حتى يولوا ذهبيين. ضيفي عليه نصف كمية العسل من نوع المرجان، وقبل ما تعسلوه ثقبوه من التحت باش يدخل العسل في الوسط ويكون العسل بارد. نتيجة روعة تذوب في الفم. ما تساوش الاشتراك في القناة وكل المكونات تلقاوها أسفل الفيديو.